نبدأ بالغوارب. وكل بحر وش يحتاج من غارب. عندنا بحر الخبر، مثل ما تعرف بحر يعني ما يستدعي انك داخل لك غارب كبير. خلينا نقول من 18 قدم إلى حد 30 قدم. هذا بالنسبة لبحر الخبر. بحر الجبيل لا، كل ما كبر 30 28، نقول من 24 في الجبيل إلى 40 قدم ما عندك مشكلة، لأنه ما شاء الله بحر واسع وكبير. موجه برضو عالي، مو مثل بحر الخبر، الموج بسيط يعني مهما كان موجه بسيط أي طراد راح يمشي عليه. بنحاول نختصر بس عنكم المواضيع. الحين أنت خلينا نقول إن احنا داخلين بحر أو معزمين بحر، بكرة احنا راح ندخل البحر. وش يتطلب علينا أساس إني ندخل بحر؟ طبعا الحاجات المعروفة، الأكل والشرب والسوالف اللي نحتاجها داخل البحر. طيب هذه عرفناها. طيب وش اللي بصيد أنا بكرة؟ أنا بدخل البحر، وش اللي أبغى أصيده؟ لابد تعرف أنت وش داخل البحر وش له أساسا. يعني أنا كلمة إني بدخل البحر أبي أصيد كل السمك، هذا ما أنت بصيد شيء، تدخل مثل ما طلعت واحد. فالاختيار الصيد مهم جدا قبل الصيد، يعني قبلها بليلة بعد. يعني أنا بكرة بدخل بحر أبي أصيد السمكة الفلانية، بروح للموقع الفلاني، بطرح الموقع الفلاني، في السقي بكون في المنطقة هذه، في الثبر بكون في المنطقة هذه، وقفة الماء أبي أكون في المكان هذا. هذه ضرورية التخطيط تمشي عليه. ومهم جدا أن يكون الاختيار من شخص واحد. يعني يقول لك لا اختلف انه واخذ طبع المركب. صعب اني انا بروح من هنا وهذاك يقول لا ودني من هنا، كذا ضاع وقتنا ولا اللي صدنا ولا اللي سوينا شيء. فلازم انك تختار وش اللي تبغى تصيده، وين المواقع كذلك اللي بتروح لها. في بعض الشباب يروح البحر يقول انا بالنهار ابي اروح الفح حق الهمون او ارفح الكنعد، وفي الليل بروح احدق لي شعري ولا فسكر. هذه نظرية كويسة، بس انها يعني اللفاح راح يكون ضعيف عندك، لان راح بالك يكون مشغول في الحداقة اكثر من اللفاح. في ناس تدخل لفاح خلاص، حتى طعم ما يودي معاه ويودي شيء، لان لو كان معك طعم ما راح تصيد، لان معك اغراض حداقة وشغلة ثانية راح تمل من اللفاح. بروح احدق لي مكان ثاني، خاصة بعض المواقع الهامور ياكل في اوقات معينة، فمهم اني اكون الوقت هذا موجود فيه. فتلقى وقت اكل الهامور رحت سحبت اغراضي وسحبت دنيتي، قلت بروح احدق لي شعري ولا بحدق لي فاسكة، وانت طول اليوم. فاللفاح لابد تعطيه وقته، لابد تعطي اللفاح وقته. فانت اذا كنت صامل فكرة طيبة انك تدخل الفح بالنهار، واذا جات المغربية طرحنا حق شعري ولا فسكر ولا هذه السوالف. فكرة طيبة، حتى لو كان عندك خبرة في اللفاح، كثر ما انت تلفح راح تعرف وين مواقع الهامور وشلون طريقة اللفاح، وراح تستفيد او تطلع بصيد منوع مشكل. هذه فكرة طيبة. الحين نبقى ويش نشوف اللي هو الصيد الشعري مثلا، او نقول رحلة من الرحل هذه معينة راح نتكلم فيها. الصيد الشعري وهو يمكن أهم سمكة الواحد يحرص عليها، وصيدها ممتع وفيها أكشن ولها لذة غير شكل. يعني خاصة الشعري إذا جاء موسمه ما شاء الله عندنا يكون بكثرة. فمهم إن احنا نركز في الصيد الشعري، لأن لو بديت تعرف شلون تصيد الشعرية بالذات راح إن شاء الله تسهل عليك باقي الأسماك الثانية، طريقتها يمكن سهلة. طبعا غير الإسبيطي والشعوم هذه برضو لها فن ثاني، لكن فن الصيد الشعري مهم جدا الواحد يعرفه. وين مواقع الصيد الشعري، وين أحصله في وسط البحر،
الأسئلة الحين راح نجاوب عليها بإذن الله على حسب معرفتي بها طبعا. قبل أن نتكلم عن مواقع الصيد الشعري لابد تعرف أن الخبر تياراتها حامية. التيارات الحامية هذه تخلي يعني كأنك قاعد تحدق في نهر. والشعري لو بيجلس فترة هو يقاوم التيار هذا راح يتعب. فدائما نحط في بالنا أن الشعري لابد أنه يكون في مواقع فيها صخور بحيث أنه يتدرع عن سرعة التيار، أو ميافر، أو حفر داخل البحر، أو يزامات تجي اللي زي اللحوف تجيك على امتداد تيار يا شمال يا جنوب. تلقى الأسماك دائما ملازمة اللحف هذا ما تباعد عنه، أو تلقاها حول الصخور حيث أن أقل تيار يكون فيها، وكذلك تحتمي من الأسماك. فوجود تضاريس هذه داخل البحر تعطي حماية حتى للأسماك، تعطي الأسماك حماية من الأسماك الثانية اللي ممكن أنها تتغذى عليها. مثل الأسماك الكبيرة دائما تأكل الأسماك الصغيرة، وهذا اللي احنا عارفينها. فالأسماك الشعري مع الأسماك هذه تلقاها جالسة في مواقع قريب لها تكون آمنة، حيث أن لما سواء صخرة أو لحم لما يجيها سمك كبير يهاجمها تحاول تزبن أو تدري في المنطقة هذه. فهذه المواقع دائما نحطها في بالنا قبل لا نطرح للشعرية، نختار فيها الموقع اللي احنا نبي نطرح. نعطي مثال الحين على بعض المطارح. خلنا نعطي مثلا طرح الحفر. احنا عندنا حفرة مشهورة اللي هي حقت يسمونها الجمارك أو يسمونها سابق. الحفرة هذه معروفة أنها يتواجد فيها بعض الأسماك الشعري والهامور وبعض الأسماك الثانية حتى السبيطي. ليش الحفرة هذه تتواجد فيها الأسماك؟ الحفرة هذه تقريبا عمقها يوصل ل 40 أو